موقع فيسبوك يعد واحد من أشهر وسائل التواصل الاجتماعي، ويمكن تعريفه بأنه شبكة اجتماعية تديرها شركة فيسبوك. في الفيديو السابق تعرفنا على بدايات نشوء فكرة مواقع التواصل الاجتماعي، وكذلك تعرفنا على رحلة الشاب مارك زوكربيرج لإنشاء موقع فيسبوك. في هذا الفيديو سنتعرف على بعض الحقائق المثيرة حول شركة فيسبوك وحجمها، وكذلك سنلقي نظرة على المجالات الجديدة التي تعمل بها شركة فيسبوك. إن أهم سبب من أسباب نجاح موقع فيسبوك هو استغلاله لحاجة الناس لمشاركة معلوماتهم الخاصة ورغبتهم بالتواصل مع أشخاص آخرين، وهذا ما أدى إلى ازدياد عدد مستخدميه بشكل كبير. لكن ما هو حجم موقع فيسبوك؟ في مقاييس الشبكة العنكبوتية، فإن موقع فيسبوك يعتبر ثاني أكبر موقع، وذلك بعد موقع جوجل. فيسبوك تملك 1.3 بليون مستخدم فعال كل شهر، وإن كل 20 دقيقة تمر في فيسبوك يتم مشاركة مليون رابط، ويتم إرسال مليونين طلب صداقة، وكذلك يتم إرسال 3 ملايين رسالة. أما بالنسبة لقيمة موقع فيسبوك فإن قيمته تفوق 200 مليون دولار، وهذا تقريبا ضعف قيمة ياهو، إي باي، لينكد إن، جروبون، نتفليكس مجتمعين. لكن بعيدا عن الجانب البرمجي، ماذا عن الجانب المادي من فيسبوك؟ إن مركز بيانات فيسبوك يحتوي على أفضل التقنيات الهندسية في مجال الحاسوب، وهو يمتد على مساحة تفوق مساحة 3 ملاعب كرة قدم، ويملك ما يقارب 6.5 مليون متر من الكوابل الضوئية، وهناك آلاف المخدمات تصل يوميا، وذلك لمواكبة ازدياد عدد المستخدمين وازدياد المحتوى على الموقع. وكل واحد من هذه المخدمات يملك 500 تيرا بايت من مساحة التخزين. إن مركز البيانات هذا يرسل 100 بيتا بايت من الصور والفيديوهات يوميا لجميع أنحاء العالم، وهذا يعادل 100 ألف جيجا بايت يوميا. وفي حالة حصل عطل فني في الكهرباء أو في حالة انقطاعها، فمركز البيانات مزود ب 14 مولد ضخم موضوعين في حالة استعداد لتزويد مركز البيانات بالكهرباء وقت اللزوم. إن شركة فيسبوك تعتبر شركة ضخمة، لكن ما هي المجالات والنشاطات الأخرى التي تقوم بها؟ الكثير منا يعرف أن شركة فيسبوك اشترت كل من واتساب وإنستغرام، ولكن ما الذي تملكه فيسبوك بالإضافة إلى ذلك؟ شركة فيسبوك اشترت في عام 2014 شركة متخصصة بالواقع الافتراضي، ومن الواضح أن عملية الشراء هذه ستكون هي الشيء الجديد في مسيرة فيسبوك، حيث أن في بدايات موقع فيسبوك كان التركيز على الرسائل النصية، ثم توجهت إلى الصور ومشاركتها. والآن وبشكل عام فإن فيسبوك تتجه إلى التوسع في مجالات الفيديو بشكل أكبر، وفي المستقبل فإنه من المتوقع أن فيسبوك ستدخل مجال الواقع الافتراضي والفيديوهات ثلاثية الأبعاد. وكذلك في الشهر الثالث من عام 2014 قامت فيسبوك بشراء شركة متخصصة في تقنيات الطائرات بدون طيار، وذلك لدعم مشروعها الذي يحمل اسم Internet.org، وهو مشروع يهدف إلى بث إشارة إنترنت في الأماكن والبلدان التي لا يوجد فيها إمكانية وصول للإنترنت. ومن المتوقع أن يستفيد من هذا المشروع أكثر من 3 ملايين إنسان حول العالم. وأيضا قامت فيسبوك بشراء شركة لتتبع اللياقة البدنية، وشركة تعمل في مجال تقنية التعرف على الكلام، وكذلك شركة تجارة إلكترونية. ومن ضمن الأمور التي تهتم بها فيسبوك بشكل كبير موضوع الذكاء الاصطناعي. حاليا مستوى الذكاء الاصطناعي في برمجيات فيسبوك متقدم جدا في مجال التعرف على الفيديوهات ومحتواها، وهذا يساعد في عملية اقتراح الفيديوهات للمستخدمين بناء على مشاهداتهم السابقة. والآن لنلقي نظرة سريعة على الآثار المترتبة على المجتمع بسبب فيسبوك. كما نعلم فإن المعارضين لفكرة التواصل الاجتماعي عبر الإنترنت بشكل عام وفيسبوك بشكل خاص يبنوا أسباب معارضتهم لها على فكرة أن التواصل الاجتماعي عبر الإنترنت قتل الحياة الاجتماعية والروابط الأسرية في المجتمع، مما سبب في إحداث خلل في حياة الفرد الشخصية. وهناك أيضا من يظن أن التواصل الاجتماعي عبر الإنترنت يعتبر وسيلة جيدة للتواصل مع الأقارب والأصدقاء المتواجدين في أماكن بعيدة أو بلدان أخرى. وفي النهاية العالم لم يشهد حالة من التواصل الاجتماعي بشكل أسهل من قبل. إن فيسبوك غيرت الطريقة التي نتواصل فيها مع الآخرين وعلاقتنا معهم، حيث أنه لمن المذهل أن باستخدامنا لهذه التكنولوجيا أصبح بإمكاننا البقاء على اتصال مع أقاربنا وأصدقائنا حول العالم
بشكل سهل ورخيص. إن كل هذا حدث بمجرد فكرة لطالب جامعي. لذلك إذا كنت تملك فكرة مشروع لا تتردد أبدا في تنفيذها، فمهما بدت لك الفكرة غريبة فمن الممكن أن تكون فكرتك هذه هي الفكرة الجديدة التي ستغير العالم إلى الأفضل. إذا أعجبك هذا الفيديو اضغط على زر الإعجاب، ولا تنسى الاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد.